ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ احنا مركز اكس لاب الاقوى في الاسكندريه. معاكم كل يوم بحري، كم شيزار، فليمنج، سموحه. النهارده معانا جهاز اكسليم برو. المفروض ان الزبون بيقول ان الجهاز شغال طبيعي وهو بالفعل شغال، ولكن هي المشكله الرئيسيه بتاعته ان السوكت بتاعه اتكسر. السوكت بتاعه مكسور. طيب ايه اصلا الاسباب اللي بتخلي السوكت يتكسر؟ لو انت بتستخدم كابل طويل، الراس بتاعته طويله، فانت ساعتها بتزق الجزء الخلفي من السوكت. لو هنيجي نبص هنا الوضع مختلف شويه، لان هو الجهاز مليان ليكويد زي ما احنا شايفين على البطاريه وعلى الشاسيه وعلى كل حاجه. لو هنيجي نركز هنا هنلاقي ان الليكويد النيكوتين اللي فيه اكل مكان اللحام بتاع التراك نفسه. هنا المفروض يبقى عندنا 6 تراكات بتوع السوكت. فهنبدا شغل كده وان شاء الله الجهاز يتصلح. نصغر الشاشه دقيقه بالظبط. زي برضو ما اتفقنا احنا بنبدأ دايما ايه، بان احنا نفصل البطارية. نجيب الهولدر بتاعنا ونثبت البوردة ونبدأ شغل. زي ما احنا شايفين طبعا الوضع ايه، مش احسن حاجة خالص. هنرفع السوكت القديم هيبان تحت منه الدمار. هسيبكم انا دلوقتي مع الكاميرا بتاعت الميكروسكوب، هي هتكون افيد كتير مني. اول حاجة بنبدأ ان احنا ننضف كده تنظيفة بسيطة. ده بيكون المنظر تحت السوكت اللي بيبقى السبب في كسره او تلفه اللي لازم نبدأ ننضف التراكات حاجة حاجة كده، وبعدين نبقى نغير الأزدير. طبعا دي بتبقى أكسدة محتاجين هنكسرها واحدة واحدة كده. أنا هنا بتأكد من وجود التراكات كاملة عشان نعرف هل هنحتاج نعمل بريدج ولا لأ، ولا ايه اللي هيحصل بالظبط. فأنا أعتقد في الرجل دي هنحتاج إن احنا نعمل بريدج.
اتمنى ان كل حاجة تبقى واضحة قدر المستطاع يعني. فاهمين التسجيل مبيكونش احسن حاجة دايما. كويس اوي التراك ده موجود معانا، هو في قطع بسيط بس احنا نقدر ان احنا ندعموه بالأزير. هندعم دلوقتي بالأزير عشان لو في اي حاجة مش واضحة توضح، يعني الدنيا تبقى ايه اسهل كتير. طبعا نحاول ننضف كده سن السكينة بتاعنا بالراحة قدر المستطاع. برضو ايه اي اكسدة تانية موجودة واحنا بنشيل الأزير دوت الشيل ده هينضفها، فكل حاجة اتظبطت. نجيب الشيلد بتاعنا. كده كل حاجة ايه كشفت. ايوه نجيب السوكت الجديد بتاعنا. طبعا زي ما اتفقنا ان اي قطع غيار بيتم استخدامها في الصيانة بتكون جديدة زي ما احنا ملاحظين كده. تمام. قبل بس ما نكمل شغل احنا محتاجين الاول ننظف نتأكد اذا كانت التراكات بتاعتنا كلها كونكتد وكله تمام ومفيش اي كعبلة من اي نوع. احنا
احنا عندنا ده كونكتد وده كونكتد وده كونكتد. الحمد لله التراكات كلها ايه سليمة ما فيهاش مشكلة. نحط الفلوكس بتاعنا كده اوضح شوية بعد الزوم. زي الفل. زي ما احنا شايفين كده دلوقتي السوكت خلاص احنا قربناه خلص كويس جدا. ننضف بقى تنظيفة حلوة. لكن احنا بعد كده ننضف بقية البوردة. انا جيت تاني اهو معاكم. محتاج بقى ان احنا نثبت تاني بوردة الشحن على الشاسيه. في سلك هنا فاصل محتاج ان احنا نلحمه تاني. ميرسي. مش تقيل. ننضف مكان الشاسيه عشان هو اكيد مكان الريكورد مأكسد. هو بيبقى عامل زي البارومه كده، فاهم؟ شفت انت لما يبقى عندك عربيه وفيها بارومه تبدأ حته صغيره وتنتشر، شبه تعويرة اسماعيل. تعويرة اسماعيل في صباعه وهو بتكبر وتضيق علينا المكان. هي بتبقى نفس الفكرة كده. الايه موضوع الأكسدة على البوردة يبدأ ياكل في التراكات مكان ما الحاجة متركبة نفسها. ساعات طبعا بتتصلح ساعات ما بتتصلحش، وعلى حسب الليكويد دامج ايه اللي حاصل يعني، فاهمني؟ يلا بينا نثبت البوردة ونجرب ما اذا كان هيشحن ولا لأ. هذا الجهاز الجميل المكافح. قرب التستر بتاعنا. نلحم السلك.
واحد بعد ما بيخلص شغل في جهاز من الأجهزة اللي بتبقى واقعة في ليكويد ديت، واقع فيها ليكويد ومكسدة وبتاع، بيجي بيبص على البادة بقى بتاعت الشغل الزرقاء ديت بعد ما يخلص، يحس إن هو كان قاتل عيل. يعني ما حاجة بقى صعبة، حاجة صعبة. ثبت كل حاجة تاني مكانها. المنديل الحلو بتاعنا ننضف كده تنظيفة حلوة. ماشي، مفيش أي مشكلة خالص. يلا بينا نجرب الشحن. نجيب الكابل التايب سي بتاعنا. والجهاز بيشحن كله تمام كويس جدا. وهنبص معانا على التستر، هنلاقيه ساحب 1.9. الجهاز بيشحن بطريقة طبيعية جدا، وده شيء عظيم. نسيبه يشحن شوية، وبعد كده هتتم التجربة. وكده نبقى خلصنا الجهاز الاكسلم اللي كان الليكويد جاي عليه. يعني واشوفكم في فيديو تاني. احنا مركز صيانة اكسلاب الاقوى في الاسكندرية، موجودين معاكم في بحري، كامب شيزار وفليمنج وسموحة. وبيشرفنا ان احنا نساعدكم طبعا في صيانة اجهزتكم. باي باي.